ركزوا معايا. النهارده باذن الله هنبدا نشرح اداه مهمه جدا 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 اسمها بين تول. اداه البين تول الاداه ديت مشتركه في معظم برامج الجرافيك، واللي يعرف يرسم عليها هنا في الفوتوشوب هيعرف يرسم عليها برنامج فري هاند، الالستريتور، اي برنامج موجود فيه الاداه ديت، لانها اداه مشتركه بين معظم برامج الجرافيك لاهميتها في الرسم. خلاص ركزوا معايا بقى عشان نشوف النهارده الاداه دي بترسم ازاي. هنقول له تصميم جديد، نقول له اوكي. الاداه دي في الغالب بتستخدم في رسم اللوجو، في رسم اللوجوهات. خلاص اللوجوهات لو تلاحظوا يا جماعه انا جايب لكم معايا النهارده لوجوهات مين؟ فودافون، موبينيل، اتصالات. لو تلاحظوا في اللوجوهات الوانها تحس ان هي الوان واحده، يعني لون لونين، مفيش تداخل الوان زي مين؟ زي مثلا اخينا، زي مفيش مثلا شركه تلاقي اللوجو بتاعها يعني انا هستعرض لكم كده بعض الصور. بصوا تلاقي الالوان بتاعتها قليله، لون لونين ثلاثه متداخلين في بعض. بصوا يعني لون برتقاني ودرجه افتح منه، واسود ودرجه اغمق منه شويه. ما تلاقيش لوجو في الدنيا عامل كده، الوان متداخله بالشكل ده. تمام، ما تلاقيش لوجو عامل كده بتاع الشركات الكبيره، يعني ما تلاقيش لوجو واحد حاطط لك صوره. خلاص حتى اللوجو مثلا اللي محطوط فيه صوره شخصيه زي لوجو كنتاكي تلاقيهم حاطينه ازاي؟ خطوط كده، يعني كتل من وشه كده، صح؟ ليه الموضوع ده؟ تعالوا نعرف مبدأ مهم جدا جدا عندنا اللي هو اسمه الفرق بين حاجه اسمها الفيكتور وحاجه اسمها الراستر. فيكتور وراستر. الراستر ده اللي احنا شغالين عليه طبيعي، يعني مثلا الصوره، فاكرين مثلا ما كنت بدخل لكم صوره صغيره واكبرها تبوظ؟ شفتوا؟ طب تعالوا نشوف الموضوع ده بعينينا تاني. دبل كليك كده نفتح اي صوره، وليكن صورة الحصان ده زي ما احنا شايفين كده. كنترول الت 0 بحيث يجيب لي الفول سايز بتاعه. ده الحصان بتاعنا. طيب لو انا الحصان دوت خدته معايا في الصورة بتاعتي ديت، تمام، ورحت مصغره. اصغره ازاي؟ كنترول تي، لا كنترول ماينس بتصغر الفيو، يعني اشوفها الفيو بتاع الايه؟ بتاع التصميم بتاعي. لكن كنترول الت 0 تجيب لك ال 100% بتاعه. لكن اصغر لير او اكبره بحيث يحتوي التصميم بتاعي، يبقى جوه التصميم بتاعي كاملا. كنترول تي، خلاص، واتك الت وشيفت بحيث يجي من النص للنص كده. المهم الحصان ده اصغره قوي كده، نصغره هناك اهو. طب تعالوا نكبره تاني. ايه اللي حصل له؟ هل الجوده بتاعته زي ما كانت؟ طيب يبقى هي دي القاعده الاولى، ده اسمه راستر. الصوره اما بتكبريها زياده عن حجمها بتبوظ، ولو صغرتيها وجيت تكبريها تاني لحجمها اللي كانت عليه قبل كده تبوظ برضه. فدي معلومه مهمه جدا اما اجي اشتغل على الفوتوشوب اخد بالي انت عاوز تعمل في الحصان ده ايه؟ هل هيفضل معاك بالسايز ده؟ هتحتاج تكبره بعد كده؟ ولا يعني المهم اثبت على السايز اللي انا عاوزه. مهم جدا الموضوع ده. ليه؟ لان مجرد ما تصغره وتيجي تكبره تاني عشان يرجع لنفس حجمه اللي كان عليه، بص عمل ازاي؟ يبقى ده اسمه الايه؟ راستر. طيب تعالوا بقى نشوف النوع الثاني اللي هو الفيكتور. الفيكتور وليكن زي اداه شيبس، وليكن حمامه زي كده. شايفين شكلها عامل ازاي؟ حلوه اهي، والحروف بتاعها تمام. طب تعالوا نصغرها. تعالوا نكبرها تاني. ايه ده؟ زي ما هي ما بتتأثرش. ليه؟ لأن دي مرسومة بأسلوب الفيكتور اللي بقول لكم عليه، والفيكتور ده بيشتغل بحاجة اسمها المسارات أو الباثز.
باث او بتنطق ازاي باث ولا باث ولا ايه؟ باث. المهم يعني مسار. ده بيشتغل ازاي؟ بترسمي بايدك مسار وتبداي تلوني المسار ده. ترسمي بايدك كتل وتبداي ايه؟ تلونيها بايدك. طيب خلي بالكم من شكل اللير بتاع الحمامه عامل ازاي. شايفين الجزء ده كده؟ لو اتكيت عليه يجيب لك المسار اللي هي فعلا مرسومه بيه. طيب ايه ميزات دوت وعيوبه؟ هو مش هنقول ميزات وعيوب، هنقول خصائص. يعني ده بيستخدم لحاجه والتاني بيستخدم لحاجه. ده زي ما قلت لك بيستخدم لرسم اللوجوهات. ليه؟ انا مثلا دلوقتي شركه فودافون او موبينيل عاوزه تعمل اعلان على الطريق الصحراوي، واخدين بالنا؟ اما هتعمل اللوجو بتاعتها تعمله سكيلنج بحجم قد ايه؟ حجم كبير جدا. خلاص؟ فيعملوا ايه عشان يحافظوا ان مهما يكبروا في حجم اللوجو او يصغروا ما يسبب لهمش مشاكل؟ بيرسموه بطريقه الايه؟ الفيكتور دي. وطريقه الفيكتور زي ما قلت لكم بتبقى عباره عن كتل ترسميها وتلونيها. يعني لو بصينا اللوجو بتاع اتصالات هنلاقيه لون ولون ولون، مش زي بقى الحصان حته سودا حته بيضه حته حمراء حته سودا تاني حته حمراء تاني حته مداخله ببعضها حتت مخربشه حتت نعم. دي صوره، ده شغل تاني. تمام. لكن الفيكتور ده يميل الى الرسم الكرتوني شويه. يعني لما تشوفوا بعض افلام الكرتون اما يجيب لك الراجل مثلا بيجيبه لك عامل ازاي بقى؟ هل بيجيب لك بقى تفاصيل بقى وشه وان هنا في ظل وان هنا بتاع؟ لا، كان هو عامل لك كده زي الرسم اللي رسم. هو لون واحد وممكن يكون واخد تدرج لوني بس، لكن بقى مش عامل لك بقى تجاعيد بقى. حتى التجاعيد عشان يعبر عنها عملتها بالمنظر ده كده. المهم تعالوا بقى ده اول موضوع انا عاوزكم تعرفوه، الفرق بين الفيكتور والراستر. الراستر لو كبرته عن حجمه يبوظ، ولو صغرته وكبرته تاني برضه يبوظ، يبقى انا لازم احافظ عليه بحجمه الاصلي. اما الفيكتور ما دام واخد الشكل دوت وما دام مرسوم بباظ صغري تكبري مش هيحصل له اي حاجه. طب تعالوا بقى نتعلم ازاي نرسم بالاسلوب الجميل دوت. ازاي؟ اولا نخلي القائمه بتاعتنا كده المعتاده. عندنا اداتين بنرسم بيهم. الاداه الاولى اللي هي البين تول. السلام عليكم، ركزوا معايا. عندنا اداتين بنشتغل بيهم. الاداه الاولى اللي هي البين تول ودي برسم بيها رسم حر، برسم بايدي اللي انا عاوزه. الاداه الثانيه اللي هي الكاستم شيب، دي عباره عن شيبس ريكتانجل مربع، مربع بحواف دائريه، دايره، شكل مكعب كده، لاين خط، او كاستم شيبس. دي مجموعه من الاشكال اللي هنعرف بنرسم بيها ازاي. طيب تعال ناخد الريكتانجل ده ونرسمه كده. ده مربع وحطه لي اساسا اوتوماتيك بلون اللي هو اللون الفور جراوند اللي احنا شغالين بيه. خلاص؟ لو غيرته حتى كده اللون ده ورسمت ريكتانجل. تمام؟ تعالوا نرسم بعد كده راوندد ريكتانجل. ده ريكتانجل بس الحواف بتاعته ايه؟ واخدين بالنا؟ طيب عاوز ازود او اقلل الحواف ديت. تعالوا نبص بقى فين؟ الاوبشن ده كنترول زائد وكنترول ناقص عشان تقربي وتشوفي. خلاص؟ كنترول الت زيرو يجيب لك الايه؟ الاكشوال بيكسل. بنقطع الصوره في الخلفيه اللي وراها وننقلها في صفحه ثانيه، بنجيبها ازاي في صفحه ثانيه؟ كنا متكه اف لحد ما تظهر لك الصفحتين جنب بعض. بعدين تسحبي اف من الكيبورد. تمام؟ المهم تعالوا نمسك المربع اللي هو الريكتانجل العادي دوت. تعالوا نمسح دول. نمسك المربع العادي. اما نيجي نرسمه ايه الخصائص اللي عندنا؟ اولا لو بصينا هنا ده مربع دائري دايره اللي هم شويه دول. خلاص؟ حطهم هنا تاني. طيب هنا بقى فاكرين دي كانت عباره عن ايه؟ في السلكشن اللي هي اد وسبتراكت وكونتراكت الى اخره. كذلك هنا موجوده. يبقى لو رسمت مربع كده خلاص، لو عايز ارسم تاني الاداه دي بقى بداوا ينشطوا اهو. اد تمام، سبتراكت اطرح،
الخطوط دي هتتشال مجرد ما التكه بره، بس هو بس محددها لي عشان يوريني انت بتعمل ايه. التقاطع اخر واحده ديت اللي معايا اللي معايا بتلغيه واللي مش معايا بتملاه. بصوا لو انا رسمت كده انتوا هتفهموا اول ما ارسمها. بصوا على الحتت الفاضيه والحتت اللي كانت مليانه بيعكس، اللي كانت فاضيه ملاها واللي هو بيرسمها ومليانه راح ايه مفضيه يعني. المهم حاجه زي كده كنترول زد مثلا، ده شكل مجرد بس ما تتك على اي لير تاني يبدا يظهر لك الشكل النهائي ايه بتاعك. خلاص عاوز اضيف تاني لللير، اتك على الاداه كده اد، مش راضي تشتغل ليه؟ اتك على ده كده، اول ما بتك عليه يروح ظاهر لك الخطوط ديت، يبقى انت كده هتعمل اد فعلا. مفهوم يا جماعه؟ لا هو انا ما عملش اد، كنترول زد انا ما اتكتش اساسا اد، انا كنت متك على اقول له اد يبقى اد اهو خلاص. مفهوم يا جماعه؟ يبقى لو دي مش نشطه اتك عليها نشطه. طيب يبقى دي بالنسبه لاداه الايه الريكتانجل. تعالوا نمسح ده ونيجي نرسم بيها تاني ونشوف ايه اللي معانا تاني. عندك حاجه اسمها الستايل مش هنتكلم عليها دلوقتي. عندي حاجه اسمها الكالر اللي هو اللون، هترسمها بلون ايه؟ كذا. تعال ناخد اللي بعد كده اللي هي راوندد من هنا او من هنا كده. عندنا حاجه اسمها ريديوس اللي هو القطر بتاع الايه الكيرف ده، ممكن ازوده بدل ما 10 اخليه 40، فاجي ارسم بصوا زايد ازاي، او لو خليته صفر بقى مربع عادي نخليه 20 كقيمه يعني متوسط. خلاص يا جماعه، وده بنعمل بيه اشكال زراير حلوه قوي يعني. حتى ده انتوا عارفين ممكن نعمل ايه فيه حالا، نروح جايبينه كده نخليه مثلا 10 حاجه زي كده خلاص، واروح قايل له اطرح لي منه الحته دي ماشي، واطرح لي منه الحته دي، ولو كتبت في النص موبينيل اتكلم من القلب خلاص. يبقى ده الفكره بتاعت حته موبينيل، وان كانت عاوزه تزيد شويه. المهم ديليت كده. تعالوا بعد كده عندنا يبقى عرفنا بنزود او نقلل منين بعد كده الدايره زي الثانيه بالظبط، اما شكل بيضاوي او لو اتكيت شيفت ايه يديك شكل بالظبط، او لو اتكيت الت معلش اللون راح مني، لو اتكيت الت تبدا من ايه من النص، من والى الايه النص. تمام. بعد كده عندي البوليجون تول ديت بتديك شكل عامل كده، يمين وشمال تلف فيه، عدد اضلاعه اتحكم فيها منين؟ من سايدز ديت. ممكن اقول له خليها 7، ابدا ارسم كده، خليها 10، خليها 3، تديك مثلث. خلاص حاسس ان احنا في حصه رياضيات. المهم بعد كده عندنا لاين، ارسمه كده اتك شيفت عشان يديني اللاين ايه بالظبط كده او كده او كده او كده. مفهوم؟ طيب سمك الخط ده ايه منين؟ من هنا، اقول له 4 يبقى بص يبقى خط السمك عامل ازاي. طب لو 2 حاجه كده خلاص، تكه كده وتكه اي لير بره بحيث ايه يثبت. ده موضوع اللاين. كل ده كده ديليت. بعد كده عندنا الكاستم شيبس. انت ايه الدايره والمربع والكلام ده عاوزين حاجات كده حلوه، نقول له كاستم شيبس، نفتح القائمه ديت اللي هي الشيبس، هتلاقي دي كلها اشكال عندك. انت اول مره بتفتح فيها البرنامج هتلاقي عندك حاجه اظن ده اللي بيبقى ظاهر لك، بس بيبقى ظاهر لك المجموعه دي كده وبتبقى عامله حتى كده يعني صغيره. فانا بعمل ايه؟ بروح مكبر دي كده واقول له لارج ثامبنيل عشان يكبر لي العرض بتاعهم. بعد كده اقول له اول يعني هات كل الاشكال اللي عندك، اقول له اوكي، او ان انا اتك على اي واحد من دول. دي كلها موجودين هنا، انيمالز، اروز، فريمز، كل دول موجودين هنا خلاص. بس انا قلت له اول هات لي ده كله. والله انا ممكن اخد حاجه زي كده، واخدين بالنا؟ عاوز الففها كنترول تي ولففها
عارفين الكلام ده؟ ديليت. طيب كاستم شيب، تختاري اي واحد منهم وتبداي ترسمي جواه عادي جدا جدا. ممكن حاجه زي ديت شيفت عشان تظبطها طول العرض، وروح قايل له مثلا هات لي مثلا ده، خلاص، وقول له اطرح لي، قول له اطرح لي كده، يبقى ده طرحه من ده. تعالوا نملاه باي لون تاني، بنملاه بايه؟ الت باك سبيس، تمام، ديليت. وده بالنسبه لموضوع الايه؟ الكاستم شيبس. بعد كده عندنا حاجه اسمها لود شيبس، يعني انا ممكن اقول له انا عندي على الجهاز شيبس نزلتها من على النت، ودي بنستخدمها يا رب الاقي حاجه اسمها اسلاميك شيبس، فيها بعض الزخارف الاسلاميه، مثلا كلمه بسم الله الرحمن الرحيم بزخرفه معينه، حاجات زي كده يعني. مش عارف هي موجوده فين حاليا، بس ايا كان يعني بتبقى موجوده، يا رب الاقيها، مش لاقيها دلوقتي. المهم بتبقى عباره عن اشكال غير ديت، ابدا اضيفها للايه؟ البرنامج، اسلاميه بقى وحاجات كتير زي ما تحب، نجيبها من على النت طبعا. المهم تعالوا بقى للاداه العظيمه بتاعتنا وعنواننا النهارده اللي هي الايه؟ البين تول، عشان نبدا نتحكم حتى في الرسومات اللي احنا رسمناها ديت، ممكن نعدل جواها ونغير من اشكالها. نوقف الجزء ده من الريكورد وبعد كده نكمل.